اقرأ لنا آية كرسي واذهب اجلس. إيه اخرج علكة من فيك، اخرج بعلكة، دعه هنا. اقرأ آية كرسي ثم اذهب اجلس. تقرأ آية كرسي؟ آية كرسي؟ ها؟ يلا بسم الله. آية كرسي ما بأخوة أنا ده. اقرأ بسم الله. يلا اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. ليس هكذا، عن بصوت جميل الذي كنت تقرأه لأبيك ولدي. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولكن هذا ليس مثل الذي قرأته لأبيك في البيت يا رجل. كان صوتك أجمل وقراءتك أضبط. لا بأس في ذلك. تستحي؟ لا تستحي من الناس؟ لا. والله أحق أن يستحي المرء من صح، الرجل من صح. هو الشيخ محمد.